السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نديرو الكور رقم 3 بالنسبة لو كورون التيرناتيف على الموقع www.exomaroc.com. الموقع تلقاو فيه لي زيكزيرسيس لي ريزومي دو كور بالنسبة للإلكتريسيتي. سي بيان. الوغ اليوم غادي نشوفو كيفاش كنكتبو لا رولاسيون ديال ريزيستونس بالنسبة لواحد الكورون التيرناتيف. صافي بالنسبه للكورون كونتيني كنا كندرسو كنعرفو لا لوا دو اوم كتساوي لنا او كتساوي لنا ار في اي. يلا قلنا ان في نوتاسيون كومبلكس كنرمزو بلا لوا دو اوم كتساوي لنا او كتساوي لنا ار في اي. تري بيان. حنايا خاصنا نقلبو على النوتاسيون كومبلكس باش اننا نشوفو الكتابه ديالها بالنسبه للكورون التيرناتيف. النوتاسيون كومبلكس باش حنا كنرمزو لها كنديرو شرطه باش نفرقو ما بين كونتيني وما بين لا كورون التيرناتيف. كنا كنديرو او وكنحطو شرطه بحال هكا وكنحطو هنايا الزيت نسميوها الزيت بار هكا ونديرو اي شرطات. فهمتي؟ الوغ هذه هي النوتاسيون كومبلكس اللي غادي نخدمو عليها بالنسبه لو كورون التيرناتيف. خاصنا نلقاو القيمه ديال الزيت شرطه. دونك هنايا شوف راه كاين لي بروف اللي كيخدم لك نيت بالنسبه للكونتيني كيخدم لك بحال هكا كيما حكا هادو كيخدم لك نيت بلا بار بلا والو. حنا كنا كنديروها باش ما نتلفوش. سي بيان تقدر تخدم بحال هكا. هذه هي النوتاسيون كومبلكس بالنسبه لو كورون التيرناتيف وتقلب على الزيت وكذا. دونك باش ما تلفش كنا كنديرو لا بار هنا باش نعرفو الفرق ما بين لو كورون كونتيني و لا كورون التيرناتيف. الوغ دابا نستنتجو هاد الكتابه هادي اللي قلنا نوتاسيون كومبلكس. قلنا نوتاسيون كومبلكس تساوي لنا زد بار فوا اي ونديرو شرطات. هادي هي خاصنا نلقاو. سي تري بيان. الوغ غادي نبداو بلا لوا دو اوم. سي بيان نكتبو لا لوا دو قبل اهو وبعدا لا رولاسيون اللي عندنا اي دو تي باش نقدروا نحولوها نوتاسيون كومبلكس. اي دو تي شحال كتساوي لنا؟ هذه كتساوي لنا اي ماكس كوس اوميغا تي بلس في. سي تري بيان. الوغ في اي ميوا في اي. دونك سي بيان. كاين اللي كيخدم بالكوس كاين اللي كيخدم بالسينوس. دونك على حساب البروف اللي بغى يخدم بها راه صحيحه. دونك في الكور الا خدم لكم بالكوس ولا السينوس نتوما في ليكزام خدموا بداكشي اللي خدم لكم هو لانه هو اللي كيحط ليكزام. دونك خدمت بالكوس خدم بالكوس، خدم لك بالسينوس خدم بالسينوس. حنا نخدموا بالكوس. الا بغينا نخدموا بالسينوس دونك راه شرحنا الدرس اللي فات كيفاش كنحولوا الكوس للسينوس. يعني الا بغينا نحولوا الكوس عندنا كوس بي بلس 90 درجه كيساوي لنا موان سينوس. كي راه شرحناه في الحصه الفايته كيفاش نحولوا الكوس للسينوس راه بحال دونك بالتالي حنا نخدموا بالكوس. فهمتي؟ كاين اللي كيخدم بالسينوس. صافي. الوغ حنا قلنا اي دو تي كتساوي اي ماكس كوس اوميغا تي بلس في اي. الا بغيت تخدم بالسينوس كتخدم اي دو تي كتساوي اي ماكس فوا سينوس اوميغا تي بلس في بحال. صافي كتخدم بالسينوس وبغيت تخدم بالسينوس. سي حنا نخدموا بالكوس. سي الوغ حنايا هاد لا رولاسيون هادي اش كنعرفوا لا لوا دو اوم. سي نكتبوا هنايا لوا دو اوم. اش كتقول لنا لوا دو اوم؟ كتقول لنا لوا دو اوم ان او دو تي كتساوي لنا حنا لقينا كتابه بالنسبه ل خاصنا نكتب كتابه بالنسبه ل او دو تي. الاي دو تي كتساوي لنا ار اي دو تي. ياك هكا كتقول لنا لوا دو اوم. دونك بلاص اي يعني ان او دو تي شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا ار اي دو تي نعوضوها القيمه كامله كتساوي لنا اي ماكس كوس اوميغا تي بلس في دو اي. صافي. دونك هنايا ما تغيراتش اي ولكن هاد القيم هادو تغيروا. الو شنو كنلاحظوا؟ شنو خاصنا دابا؟ خاصنا دابا نوتاسيون كومبلكس. الوغ لا نوتاسيون كتبوا على شكل نوتاسيون كومبلكس. الوغ نو هكا نوتاسيون كومبلكس نوتاسيون كومبلكس كيفاش كيتكتب؟ الوغ نوتاسيون كومبلكس بالنسبه لاي اشنو عندنا؟ اشنو غنرمزو لها؟ غنرمزو لها اي اش بار تحت باش نعرفو الفرق ما بين النوطه العادي والنوتاسيون كومبلكس. اي بار كاين اللي كيرمزها غير اي. صافي. اي ايكال اشنو عندنا هنايا؟ هذا هو اي ام. هذا هو لا مود اللي بالنسبه لهادي وكنحلو الكتابه. هذه هي النوتاسيون كومبلكس. كتابه وكنديرو الفا. سي تري بيان. صافي. الوغ نشوفو بالنسبه
حنا دابا شفنا بالنسبه ل دابا نشوفوا بالنسبه اي دو تي. اي دو تي نوتاسيون كومبلكس ديالها كما هذا اي بار حتى نسميوها. الوغ عندنا هنايا هذا هو لا موديليتي ديالها هو ار اي ماكس وكنحلو هذا وكنحطوا لاباس ديالنا شكون هو الزاويه اللي عندنا هنايا الفا اي فيه تري بيان. كنعرفوا ان عندهم نفس الزوايا الفا اي دونك عندهم هنايا كيتخلقوا في هذا في ما يسمى بالامبليتود. امبليتود هادو كيتسموا بالامبليتود يعني كيتخلقوا في الامبليتود وعندهم نفس الفا. دونك سي تري بيان. دونك حنايا خاصنا نلقاو واحد الغولاسيون ما بين الجوج باش نلقاو هاد الكتابه هادي باش نسدو شحال كتساوي لنا زد ار بالنسبه لو كورون التيرناتيف. صافي. الوغ نشوفوا اشنو كنلاحظوا هنايا. الوغ كنلاحظوا ان هاد القيمه هادي هادي اي دو ام الفا اي وهي لا نوتاسيون كومبليت كتساوي لنا اي بار لتحت اي شاف بار. سي بيان. الوغ يعني انه هنايا نقدروا نعوضوها هنايا يعني ان اي كتساوي لنا ار ها ار ياك فوا اي بار. فيها تخيب. اش كنلاحظوا ان بالنسبه كتابه ديال لا كورون كونتيني نفس الكتابه بالنسبه لا كورون التيرناتيف ما كيتبدل والو كيبقى عندنا ار دي تي يعني ان هنايا الكتابه ما تغيراتش. دونك الكتابه بحال هادي كما كنا كنعرفوها. دونك هنايا الكتابه ما تبدلاتناش. دونك هنايا يعني ان زد هذا هو زد بار هنايا شطا. شوف هنايا كاين لك الا خدمتو كاين دابا لي بروف كاين جوج انواع. سي بيان نفهموهم مزيان. شوف كاين اللي كيرمز لك بحال هكا صافي وكيقول لك ان زد شطه هي هذه هي ار صافي. هي تري بيان ياك. وكاين اللي كيرمز لك ان هذه هي زد ار كيقول لك زد ار كتساوي ار صافي. كاين اللي كيقول لك هكا زد ار كتساوي ار وكاين اللي كيقول زد شطه كتساوي ار بالنسبه لهذا. دونك حنايا باش ما تخربوش دونك هذه ما غاديش تخربوا بالنسبه للريزيستونس ما غاديش تخربوا بالنسبه للرموز. بالنسبه للبوبين كوندنساتور تما كيكونوا هادوك. حنا شوف حنا كلشي كيخدم ما كيخدمش بهاد لابار هادي. دونك حنايا باش نفهموا الفرق ما بين لا كون كونتي كون التيرناتيف يلاه صافي. دونك حنا نحيو لابار صافي باش نفهموا الفرق ما بيناتهم نوتاسيون كومبلكس صافي كتساوي اي دي تي. دونك هنايا كنسجلو ان لان اغلبيه كيخدم بهكا يعني ان زد ار كتساوي لنا ار صافي. هنايا نوتاسيون كومبلكس يعني سجلنا انه زد ار كتساوي لنا ار. سي تري بيان. الوغ بالنسبه للتونسيتي اون فاز يعني التوافق في الطور هنا كيوقع لنا واحد التوافق تونسيتي اون فاز يعني كيوقع واحد التوافق في الطور بالنسبه لاي وبالنسبه لاي دو تي. كتبوا هنايا الوغ donc voilà donc on va توافق في الطاقة. اش كيعني بالتوافق في الطاقة؟ التوافق هنا شوف التوافق في الطاقة ما بين اي و يو يعني الا جينا رسمنا هنايا الوغ بحال هكا تقريبا صافي. الوغ رسمو هذا هو اي. دونك هنايا اي حنا شوف غنفترضوا ان الفا كتساوي لنا زيرو باش نلقاو الرسم هو هذاك. نفترضوا هنا الفا في ايكال زيرو يعني غتولي لنا اي دو تي كتساوي لنا اي ماكس كوس اوميغا تي صافي. سي تري بيان. الوغ القيمه القصوى ديال هذا وهي اي ماكس يعني غادي نديرو حنا كنعرفو القوس كيبدا من واحد يعني من واحد حتى لهنا. دونك هنايا القوس كيبدا من واحد. دونك هنا نفترضو حنا اي ماكس هنا اي ماكس وكيبقى يدير بحال هكا سويدار. سي تري بيان. اش كيعني بهذاك؟ اش كيعني بالطونسيون اون فاز يعني توافق في الطور. توافق في الطور يعني ان اي دو تي حنا قلنا الفا في غنفترضوها هي زيرو يعني ان اي دو تي
يعني اشنو كتساوي؟ هي كتساوي ار اي ماكس كوس الفا دو تي. فهمتي؟ شوف هاهي راه كتساوي اي، راه كتساوي هادي، ولكن كتضربها في ار، كتضربها في واحد القيمه ار، دوك كتكون طالعه عليها شويه الفوق، غتكون طالعه عليها شويه الفوق ياك. ها انت ها هي اي ماكس هي هادي ياك، ولكن كنضربوها في ار، يعني تكون طالعه عليها الفوق هنايا، نكتبوها بالاحمر. هذا لو كون اشنو قلنا؟ هذا بالنسبه لاش؟ بالنسبه لاي دو تي، هذا اللي بالكحل، وهذا اللي بالاحمر بالنسبه ل اي دو تي ياك الطونسيون. هذه نسميوها، هذه نسميوها يو ماكس، يو ماكس ياك. يو ماكس كتساوي لنا هاد القيمه كامله، هذه هي يو ماكس، صافي كتساوي لنا ار اي ماكس. الوغ هنايا اش غنديرو؟ التوافق في الطور هو انه كيمشي معاه، كيكون ماشي معاه بحال هكا، هذا هو التوافق في الطور. هاكا دابا كنشوفوا انه شوف ماشي في نفس الاتجاه، فهمتي؟ غير هذا كيكون طالع عليه شوي، هذا هو كيتسمى لو طونسيون اون فاز، هذا هو طونسيون اون فاز كيكون ماشي معاه. سي تري بيان. الوغ دابا نشوفوا بالنسبه للبوبين. بوبين الوغ نمشيو نشوفوا بالنسبه للبوبين.